يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. نعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل من بواقي الكيك كرواسونة شكلها تحفة. هنجيب قطع الكيك اللي عندنا ونلزقها مع بعض بجناش الشوكولاتة ونحطها جنب بعض عشان ننحت منها شكل الكرواسون. طبعا مهم ان احنا نسقي الكيك باللبن او بعصير او باي حاجة، بس انا بفضل اللبن عشان يكون طري. وبعدين نكمل الطبقة التانية من الكيك، وبعد كده هننحت منها شكل الكرواسون. طبعا يفضل ان يكون قدامنا صورة عشان نبص عليها ونعمل شكل مشابه ليها. طبعا نحت الكرواسون مش صعب قوي لان هي عبارة عن شكل بيضاوي شوية بكيرف. هي الفكرة كلها ان احنا نظبط الزوايا، نخليها كلها بكيرفات ما يكونش فيها حواف حادة. وبعدين هنعمل بشكل مبدئي تقسيمة الكرواسون من فوق. هي بتكون عبارة عن لفات كده على بعض، فاحنا هنعمل الجزء اللي في النص الاول، هنعمل الحز بتاعها، وبعدين لقيتها مرتفعة شوية فانا هشيل الجوانب، هشيل منها جزء عشان يكون شكلها نازل لتحت شوية. والجزء اللي على الاطراف زودت له قطعة كيك عشان يعلى شوية معايا. وكمان الكرواسون من تحت ما بيكونش نازل مستقيم للأرض، بيكون شوية منفوخ فبيبقى شكله كيرفي من تحت شوية، فبرضو لازم نشيل شوية من تحت نعملها بكيرف شوية. برضو فكرة ان ما يكونش فيها زوايا حادة. وبعدين الجزء اللي انا نحته في الكرواسون من فوق هو بيكون نازل لحد الكرواسونة من قدام، فزودت النحت شوية لحد تحت عشان يدينا الشكل المطلوب. وبرضو بيكون فيه في الجنبين نفس المنظر. فبرضو ننحتهم بالسكينة، بس لازم واحنا ننحت أجزاء صغيرة جدا عشان ما نضطرش بعد كده نلاقي الموضوع اتنحت منا جامد ونضطر نزود له كيك تاني. فيفضل ان احنا ننحت واحدة واحدة لحد ما نوصل للشكل اللي احنا عايزينه. بعد كده بدأت احط اول طبقة من طبقات الجناش اللي هي الكرامب كوت، ودي بتحبس فتافيت الكيك جوه الكيك عشان لما احط الطبقة التانية يكون شكلها نظيف، ما يكونش فيها اي فتافيت للكيك. طبعا وانا بحط طبقة الجناش لازم اخد بالي من المنحنيات اللي انا عملتها في الكرواسون، لازم احافظ عليها، يعني ما اقفلهاش بالجناش او املاها جناش فيبقى شكلها مستوي ما يبقاش فيها اي كيرف. لا، احنا هنحط جوه المنحنيات دي جناش وننحتها بالسكينة برضو واحنا شغالين. بعد ما حطيت اول طبقة من الجناش سبتها تمسك شوية في التلاجة، وبعدين حطيت طبقة تانية من الجناش وبدأت أظبط شكلها عشان يكون شكلها مستوي لحد ما وصلت للشكل المطلوب. بعدين غطيت التورتة بتاعتي بعجينة سكر لونها لون البشرة،
او لون بيج خفيف قوي، عشان ده يكون الاساس بتاع الكرواسون. انا بعد كده هلونها طبعا، بس الاساس بتاعها يكون لون بيج خفيف. وطبعا هشيل كل الزيادات. وأدخل بالطول بتاعتي الأجزاء الزيادة تحت الكرواسون عشان يبقى شكلها طبيعي. طبعا بإيدي بدأت أظبط شكل المنحنيات بتاعة الكرواسون عشان يبقى شكلها حلو ومظبوط. وبعدين بقى بدأت في أحلى مرحلة التلوين. طبعا الكرواسون ما بيبقاش كله نفس اللون، لو لاحظنا هنلاقي ان المنحنيات اللي داخله لجوه بيكون لونها افتح شويه من الجزء اللي فوق. فانا هلون الاجزاء العاليه بلون درجات بني فاتحه، اللي هو لون الكرواسون لما بيستوي. والأجزاء اللي بين المنحنيات أنا هبقى أديها لون بيج برضو بس فاتح قوي، بحيث إن هي يكون فيها برضو اللمعة بتاعة الكرواسون ما تكونش مطفية. دلوقتي خليت الفرشة فيها لون بيج خفيف قوي، وبدأت أعمل المنحنيات اللي داخلة لجوه. بدأت أمزج الألوان مع بعض بالراحة خالص. ده طبعا بعد ما سبت الكرواسون ينشف شوية، أو اللون الأولاني اللي أنا حطيته ينشف شوية عشان ما يخرجش معايا على الأجزاء اللي جوه. طيب أنا حبيت أديها طبقة تانية من البني عشان يكون لونها يكون فيه كونتراست أكتر ويكون اللون أقوى، فاديتها طبقة تانية من اللون البني، غمقتها شوية. وبعدين حسيت شكلها كده لونها مظبوط، شكل الكرواسون حقيقي. درجة اللون دلوقتي أنا راضية عنها، شكلها جميل. وبكده احنا عملنا كرواسون من بواقي كيك موجودة عندنا. بكل بساطة نقدر نستخدمها مرة تانية ونعمل بيها تورتاية شكلها تحفة. أتمنى تكون الكرواسوناية عجبتكم، بتهيألي تطبيقها مش صعب أبدا. أتمنى أن انتوا تطبقوها وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات. واستنوني التورتة الجاية. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة بنعملها. وأشوفكم التورتة الجاية. باي باي.